بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المسألة مسألة ديزاين، بيديني أحمال وطالب مني إن أنا أحسب البندنج مومنت وأختار القطاع اللي يكون النومينال سترينث بتاعه في حالة ال ار اف دي الفاي ام نومينال أكبر من أو يساوي الام التيميت المحسوبة بالأحمال التصعيدية اللي واخدة فاكتور. فدلوقتي عندنا المسألة بيقول لك عندك simply supported beam السبان بتاعها 20 قرن واندر ديد يونيفورم لود 2/10 كيب بير فوت ولايف لود 8/10 كيب بير فوت. مش قال لك الديد لود هو سوبر امبوست، يعني مش داخل معاه الاون ويت بتاع الكاميرا، وان الكمبريشن فلانش is fully supported against lateral movement. فبيقول لك استعمل ال ار اف دي، وعشان تختار لي نوع الكاميرا عشان تقاوم البندنج مومنت من الثلاث انواع، كل نوع من الحديد له اف فيلد مختلف. فبداية الاي اس تي ام اي 36 بيكون الاف فيلد بتاعه 36 كيلو باوند بير سكوير انش. الاجراء الاولاني ان انا ببتدي احسب الدبليو التيميت 1.2 ديد زائد 1.2 لايف لود، وناخد في اعتبارنا ان لسه ما ضفناش لحساب المومنت، لسه هيبقى فيه جزء ان شاء الله بعد ما نختار الكاميرا هنضيف البندنج مومنت بتاعه بتاع الاون ويت. طيب 1.2 في 2/10 ديد لود زائد 1.6 في 8/10 لايف لود عشان نجيب الدبليو التيميت. التضريبه دي تطلع 1.52 كيب بير فوت، لان هو مديني كيب مش مديني باوند بس. طب يبقى الالتيميت عشان احنا عندنا سمبلي سبورتد بيم، يبقى البندنج مومنت دبليو التيميت ال تربيع على 8. عندي الدبليو التيميت 1.52 من 100، والال بتساوي 20، يبقى عندي ال تربيع 20 تربيع على 8 اديني 76 فوت كيبس او فوت كيبس قيمة ام التيميت. لازم احسب بالنسبة للفلانش والويب الكرايتيريا بتاعة لامدا فلانش ولامدا ويب، ونقارنهم بالبارامترز اللي هي بتوع البلاستيك وبتوع الار، ونشوف احنا في انهي منطقة، وبناء عليها هنقدر لو احنا اقل من لامدا بلاستيك ويب وفلانج يبقى احنا في منطقة الكومباكت، ويكون النومينال بتاعنا ام بلاستيك زد اكس، وهضربه في 9/10 بما ان احنا شغالين ال ار اف دي. و ادي الام التيميت should be less than phi ام نومينال، او الفاي ب 9/10 والام نومينال زي ما اتفقنا في حالة البلاستيك هيبقى اف فيلد زد اكس. نبتدي الاول هنصمم القطاع ازاي، احنا مش عارفين لسه الزد اكس. فمن المعطيات بتاعتنا ان احنا هناخد الام التيميت دي ونستعمل الاجراء ده ونقسمها على 9/10، يبقى على الاقل انا محتاج زد اكس بقد ايه. ابتدي اشوف الجدول واختار الكاميرا، ده هنشوف ان شاء الله في الشريحه بعد الجايه. بس الشريحه الاولانيه ان احنا بنتكلم على البارامترز بتاع اللامدا بي والويب واللامدا ار في الويب والفلانج والقيم بتاعتها. اهو احنا دلوقتي عندنا البندنج مومنت 76 هتبقى اقل من او تساوي فاي في الاف فيلد اللي هي 36 في الحاله بتاعت الاي 36 في الزد اكس اللي انا بدور عليها كبدايه. يبقى معنى كده ان الزد اكس اكبر من او تساوي 76 على 0.9 على ال 36، هتديني 28.5 انش تكعيب. زد اكس بتساوي 76 على 9/10 على 36، لكن الكلام ده هيطلع بالانش. تعال نشوف هنا الوحدات بتاعتنا 76 فوت كيب، و9/10 هنا عندنا كي اس اي بالانش. يبقى هاخد 76 اضربها في 12 بحولها من فوت الى انش، وارجع اقسم على 9/10
و30 هيديني 28 و15 انش تكعيب. هو بيقول لك دبليو او ام. ودي الوحدات بتاعتنا اللي عايزين نشوف. في الامريكان انستيتيوت اوف ستيل ستراكشر عامل جداول زي ما هنشوف، دبليو شيب تيبل 3-2 سيلكشن باي زد اكس، وده موجود منه في الجدول احد النماذج في الفاندامنتال اوف انجينيرنج اكزام اللي هو المانيوال، بس مش جاب القطاعات، مبتدي بقطاعات كبيره. فبالنسبه للقطاع بتاعنا الجداول بتاعه الاي اي اس سي بتعمل سورتنج، يعني زي ما شفنا الاول الجدول الاولاني اللي هو البروبرتي بتاع الدبليو والاتش بي والام والاس والحاجات دي، بيجيب لك القطاعات ترتيب من اول القطاع الكبير لغايه القطاع الصغير. جاء بعد كده هم عملوا سورتنج اكوردنج للزد اكس، دخلوه في اكسل شيت وعملوا سورتنج، فجابوا الحاجات المتقاربه. وبعدين اللي عملوا بالبولد اللون التقيل اللي هو البريفرابل سيكشن، يعني لو انت عايز سيكشن مثلا 28 يبقى يفضل ان انت تاخد اكبر سنه اللي هو دبليو 12 في 22 هيديك 29.3، الاقل منه درجه وهو الدبليو 8 في 28، لانه زي ما احنا شايفين ده اقل وزنا، يعني ده وزنه 22، فبيقول لك ايه، اعمل لي تصميم على اللايتست سيكشن، فمقسمها ترتيب على اللايتست سيكشن لان ده وزن الفوت بتاعه 22 والتاني وزن الفوت بتاعه 28. ده الزد اكس 29.3 والقطاع الثاني 8 في 28، يعني ارتفاع هو يعني اقل ارتفاع منه بس اتقل في الوزن الاونويت. طب احنا كنا طلعنا الرقم بتاعنا كام؟ كنا طلعنا الرقم بتاعنا 28.15. يبقى هنيجي في الجدول نختار سيلكشن اعلى سنه اللي هو 29.13 ونفتح في الجدول اللي هو دبليو 3-2. هتختار دبليو 12 في 22. لا بس انت دلوقتي محتاج تروح تاني للجدول اللي هو بتاع البروبرتي اللي فيه الفلانج عرضه قد ايه والتخانه قد ايه والويب ارتفاعه قد ايه، الاتش اللي هو جدول 1-1. انا استعملت في شركه، جبت البروبرتي من احد الشركات المصنعه وجبت كوبي من الجدول بتاعها. فبيقول لك دبليو 12 في 22 الاريا 6.48، الاوفرول ديبس 12.31، الويب 0.26 التخانه، الفلانج الويدث بتاعه 4.03 انش، الثيكنس بتاع الفلانج 0.425، وهكذا باقي العناصر التانية. طب تعال نشوف من المعطيات دي الكرايتيريا بتاعت اللمضه بتاعت الفلانج واللمضه بتاعت الويب. اللمضه بتاعت الفلانج اللي هي عرض الفلانج اللي هو 4.03 على 2 تي فلانج، يعني 4.03 على 2 على السماكه 0.425 هيساوي 4.7. الكرايتيريا بتاعته 65 على جذر فيلد، 65 على جذر 36 كانك بتقسم على 6 يديك 10.83. يبقى اول حاجه لامدا فلانج اقل من اللامدا بلاستيك بتاعت الفلانج، يبقى ده كومباكت سيكشن فيما يخص الفلانج. الخطوه الثانيه نحسب الويب في المساله، بيقول لك ان هو سيف، اذا حابب تحسب بالنسبه للويب وتقارن هيطلع سيف. فلو احنا هنكمل في المساله اكتفاء بموضوع الفلانج هنضطر ان احنا نعدل البندنج مومنت اللي جاي من اختيار القطاع بتاعنا دبليو 12 في 22، الوزن بتاعنا 22 باوند لكل فوت، وكان الاسبان بتاعنا نفتكر ان هو 20 قدم. يبقى هنقول ده كان الالتيميت لود 1.52 اللي هو بالسوبر امبوزد واللايف. هنقول هنضرب 1.2 في 22 بس ده باوند مش كيلو باوند، فبقسمه على 1000 فبيديني زياده صغيره 1.55 كيبس بير فوت،
والام التيميت الجديد هيكون 1.55 اللي هو الالتيميت الجديد مضروب في 20 تربيع على 8 يديك 77 32. بما ان انت القطاع بتاعك طلع كومباكت، يبقى الام بتاعك هي اف ييلد في الزد اكس، وعايز تحسب مره واحده بالنسبه تضربه في الفاي عشان تقارن وتشوف بالالتيميت مره واحده، يبقى هتقول فاي اف ييلد زد اكس، الفاي بتاعك 0.9، الاف ييلد 36 والزد اكس القطاع 29.3، ترجع تقسم على 12 عشان تحوله لفوت كاب. وادي المعاملات، المعامل الاولاني باوند بير سكوير انش، المعامل الثاني 29 كان انش تكعيب. فلو كانت المساله استقرت على كده كان هيبقى انش باوند، بس انت جبت 1 فوت بيساوي 12 انش عشان طير الانش وتبقى لك فوت، فقسمنا على 12 طلع 79 11. 79 11 ده اللي هو القطاع النومينال سترينث مضروب في الفاي، يقدر يشيل 79 11. بما ان انت الام التيميت اللي هو تعرض للقطاع 77 32 اذا سيف، لان ال 79 11 الفاي نومينال، الفاي في الام نومينال اكبر من الام التيميت بالنسبه للحاله الاولانيه اللي هي ايه 36. تعال بقى نشوف الحالة الثانية. الحالة الثانية اللي هي A992 حيث ان الاف ييلد بتاعه 50 والام التيميت اللي احنا حاسبينها بدون السوبر امبوزد لود بتساوي 76. ستة وسبعين فوت كيبس. برضو نفس الكلام، انا محتاج زد اكس عشان ان انا اقدر ابتدي بيها، فباخد برضو ال 76 في ال 12 زي ما عملنا المره اللي فاتت ونقسمها على 9 من 10، بس في المره كيس 2 هيبقى الاف ييلد بيساوي 50، وبالتالي تتوقع الزد اكس هيقل، وما الزد اكس هيقل هنختار قطاع تاني سورتنج باي زد اكس. في الحاله بتاعتنا الزد اكس بيساوي 20.2 انش كيوبد. هنروح برضو على الجدول 3 2 ولكن باختيار بسورتنج زد اكس اقل من الزد اكس بتاع الاي 36، الاقرب لل 20 22 يعني الاكبر منه اقرب واحد ل 20 22 اكبر منه اللي هو ال 21.6 باي سورتنج، والبولد متعلم عليه بالاسود اللي هو دبليو 10 في 19 اللي هو اقل وزن في الديد لود عن القطاع اللي بعديه اللي هو دبليو 8 في 21. في الحاله دي هديني 21.6، يبقى الزد اكس سيلكتد 21.6، القطاع بتاعي 10 19. الخطوه الثانيه برجع تاني بجيب البروبرتي بتاع القطاع دبليو 10 على 19. ادي السلايد اللي فيها الدبليو 10 على 19. جبنا السكشن بتاع السلايد بالنسبه اللي يهمنا الفلانج هنا 402 والسمكه بتاعت الويدث 0.395 زي ما حضراتكم شايفين. بالنسبه للبي فلانج على 2 تي فلانج بيساوي 402 على الاثنين على التخانه اللي هي 0.395 تطلع 5.1. الكرايتيريا بتاعته 65 على جذر اف ييلد 65 على جذر ال 50 هيطلع 9.19. ما زال الحسبه بتاعت بي فلانج على 2 تي فلانج اقل من 9.19، يبقى القطاع كومباكت. واذا حابب تحسب بالنسبه للويب هتلاقي الويب الكرايتيريا بتاعته اقل من الكرايتيريا بتاع لامدا بلاستيك بتاع الويب، وبالتالي يبقى الام نومينال في الفاي هو
المومنت اللي القطاع يقدر يستحمله، وعندي الفاي 9/10، الام نومينال زي ما احنا متفقين اللي هي الاف فيلد 50 ضرب الزد اكس اللي احنا 21.6 حسب القطاع اللي استعملناه، وبنرجع نقسم على 12 عشان نحوله لفوت كيب عشان نقدر نقارن مع الام التيميت، فبيطلع الناتج بتاعنا 81 فوت كيب. الام التيميت برضه هنرجع نزود شويه المومنت نتيجه القطاع. الوزن القطاع كان 19 في 1.2 على 1000 في ال تربيع 8، اذا عايز تجيبها مره واحده المومنت هيطلع المومنت بتاعك 77 و14. بما ان الفاي ام التيميت اكبر من الام التيميت، الفاي ام نومينال عفوا اكبر من الام التيميت، وبالتالي فانت عندك اوكي القطاع بتاعك انت محمله 81 لكن معرضه لديد لود ولايف لود واون ويت بيساوي 77 و14 من 100 فوت كيب، وبالتالي يبقى سيف. الجزء الثالث اللي هي الاي اس تي ام اي 572 اللي فيه ال 65، بناخد الام التيميت زي ما عملنا المره اللي فاتت اللي هو 76 ونقول ان فاي ام نومينال اكبر من الام التيميت عشان استفاد ان الام نومينال اف فيلد زد اكس، وبالتالي زد اكس بتاعتنا 76 في 12 على 9/10 في 65 يديني قطاع 15.6. بنروح على الجدول تيبل 3.2 بيج 3.27 اعلى سيكشن اللي هو بتاع ال 12 في 14 بيديني زد اكس 17.4، هكون اكبر من 15.6، وبالتالي زد اكس سيلكتد 17.4. السلايد اللي بعدها بنروح نجيب البروبرتي بتاع السكشن دبليو 12 في 14 بيديني العرض بتاع الفلانش 3.97 والسماكه 0.225، وقلنا بالمره نحسب الويب عشان نشوف الموضوع بتاع الويب في هذه المرحله. بي فلانج على 2 تي فلانج 3.97 على 2.225 تساوي 8.8، وبالتالي اللامدا بلاستيك الكرايتيريا 65 على جذر اف فيل هتطلع 8.1. يبقى في الحاله دي دخلنا في منطقه اللي هي بين بالنسبه للفلانج بين اللامدا بلاستيك واللامدا ار، لان دي 8.8 اكبر من 8.1، وبالتالي لما لقينا نفسنا كده قلنا نشيك على الويب اتش ويب هيساوي 11.91 اللي هو ارتفاع الويب اوفرول ديبس 11.91 ناقص 2 في سماكه الفلانش بيساوي 2/10 سماكه، يبقى 11.91 ناقص 45 تقسيم 2/10 اديني 57. الكرايتيريا بتاعته 79 و38، يبقى الويب سليم في الكومباكت، لكن المشكله في الفلانج اللي هي هي نون كومباكت سيكشن بين اللامدا بي واللامدا ار، يبقى دخل في منطقه الخط المستقيم، وبالتالي ما اقدرش اقول انه النومينال سترينث هو الفاي في النومينال سترينث مش هو الفاي اف ييلد في الزد اكس، لكن هتخش في المنطقه زي ما هنشوف حضراتكم اللي هي دي. احنا دلوقتي في المنطقه دي بالنسبه للفلانج كان عندنا لامدا فلانج تمانية واحد من عشرة اللي هي دي 8.1، واللامدا ار بتاعت الفلانج 21.1 اللي هي جايه من 101 في جذر اي على اف فيلد اللي هي 170 على جذر اف فيلد يديني 21.1. لامدا ار 170 على جذر 65 21.1. اللامدا بتاعتنا اللي احنا حسبناها بتاعت الفلانج 8.8، يبقى هي موجوده في مكان ما في الخط ده، يبقى هي قيمتها بين القيمه دي اللي هي اف فيلد زد اكس وبين القيمه دي اللي هي 7/10 اف فيلد اس اكس، قلنا عشان الريزيديوال ستريسز بيقلل القيمه شويه. المطلوب نحدد
القيمه اللي تقع بين الاثنين. فبيستعمل، بيقول لك معادله الخط المستقيم اللي هي الايكويشن اف 3 1، لو هتحسبها ام نومينال بتساوي القيمه اللي هنا ناقص الميل في الفرق بين اللامدا واللامدا بي، يعني ام بلاستيك ناقص ام بلاستيك ناقص 7 من 10 فيلد اس اكس على الفرق بين الاثنين اللي هو اللامدا ار ناقص اللامدا اف ضرب اللامدا ناقص اللامدا بي. هنبتدي نملى هذه القيم. اول حاجه النقطه الفوقانيه هي اف ييلد زد اكس 17.4/65 1131 انش كب. النقطه الثانيه هي 7 من 10 اف ييلد اس اكس. الاس اكس حسب القطاع اس اكس حسب القطاع كانت بتساوي 14.9، هي بانت مع السلكشن. أربعتاشر وتسعة من عشرة اس اكس، بالتالي يبقى 7 من 10 في 65 في 14.9 دي 678 اللي هي النقطة السفلية. الفرق هنا 21.1 مسافة أفقية، وهنا المسافة الأفقية 8.1. هنقسم والفرق ده 8 من 10 ناقص 8.1 هيبقى في البسط، يبقى هيديني بقيمة 1107 انش كب. اقسمه على 12 احوله لفيت كب يبقى 92 وتبقى 10. اضربه في المعامل 9 من 10 هنا الام نومينال بين القيمتين، هضربها في 9 من 10 هيديني 83 فوت كب. ارجع بعد كده اقول الام التيميت من القطاع الجديد اللي هو دبليو 12 في 14، الوزن 14 في 1 من 10 في 20 تربيع على 8، هيديني الام التيميت 76 84. بالفاي ام نومينال كان 83 اكبر من 76 84، وبالتالي هيكون سيف. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.